سلام، j'espère que vous allez bien. كدوزو وقيته زوينه. لا فيديو ديال اليوم غادي تكون ان شاء الله على توجيهي. وباقي حتى اليوم مع 12 د الليل واخر اجل باش تجاوبوا وديروا يا جاكسبت يا جو ريفوز. بالنسبه للناس اللي انا ديما كنصح دير جاكسبت ما دير جو ريفوز، لان جو ريفوز كتخرج عليك وكتخرج من توجيهي بمره. بالنسبه للناس اللي جاوني بزاف ديال لي كيسيون على الناس جاوهم الغون ما تبدلش، بالعكس تزاد. بزاف ديال لي ميساج، كم هائل من لي ميساج كيقولوا لي راكم كوا لو غون راه تزاد في بلاصه ينقص. كنقول لكم ان لو غون راه عاود ترتب من جديد، يعني راه ماشي الغون هو نفسه اللي كان في الاول، لانهم راه عاودوا التصنيف من جديد، عاودوا الترتيب من جديد على حساب لي بوست اللي باقين اولا لي بلاص اللي باقين. فداك الشيء علاش كيبان لكم نتوما لو غون تزاد، هو لو غون راه ماشي تزاد، هذاك هو لو غون اللي ديال هاد ليطاب 6. راه ليطاب 6 عندها الغون ديالها بوحدها، لانه لي غون اللي كانوا اللي فاتوا تبدلوا ما يبقاوش هما نفسهم. فالناس كيقولوا لي تزادوا لي غون، راه ما تزادوش، راه غير عاودوا الترتيب من اول وجديد. بالنسبه للمرحله ديال هاد ليطاب 6، الناس كاين اللي جاهم البارح جاهم شي بروبوزيسيون اللي ديجا كانت عندهم، وكاين ناس اللي جاهم محسن. بيان سور هاد الناس قلالين، ولكن كاينين الناس يعني جاهم محسن في هاد ليطاب. يعني الحمد لله كاينين الناس جاهم داكشي اللي باغين، يعني اللي عندهم لا نوت ما ضاعوش، حيتاش هما قبل كانوا كيقولوا بلي راه يقدروا يضيعوا. حيتاش العام اللي فات كانوا داروا هاد ليطاب، هاد لي زيتاب الاخرى، وكانوا دخلوا صحاب يعني لا موين هابطه، وشدوا دي بوست ديال ناس اللي كانوا خصهم يشدوهم بلا موين طالعه. دونك الناس خافوا هاد العام يطرا نفس الشيء، ولا هادشي اللي سمعت انا على العام اللي فات، ما كنتش عارف، ما عارفاش انايا، ما متاكداش من هاد المعلومه، ولكن هادشي اللي كانوا خايفين منه الناس انهم يوقعوا فيه هو سكو حيتاش كانوا هاد لي بلاص كيصحابهم غادي يعطيهم غير الناس اللي ما عمرو جاتو شي بروبوزيسيون. فبالعكس هما عطاو يعني ضمنوا تكافؤ الفرص، عطاو لكاع الناس انهم يشاركوا. وي سي فغي انهم ما قدروش يرتبوا، لان الناس اللي داروا جاكسيب ديفينيتيفون ولا داروا جو ريفوز ولا ما جاوبوش راه ما قدروش يرتبوا لي بروبوزيسيون ديالهم اولا المدارس اللي بغاو. ولكن بعدا كوميم، يعني اللي كانت فريمون واحد لو كا اللي كنت فريمون متبعه من اول ما فاش بديت توجيهي، كان فريمون خرجت من توجيهي، رجعت ليه، رجعت لها اون بروبوزيسيون، جاتها اون بروبوزيسيون هي ما باغاهاش، وبقات مكمله. فريمون كانت في حد لو كا اللي فريمون متدهور بزاف، كانت غير كتبكي، كانت بزاف، كنت كنتواصل مع الاخ ديالها في انستغرام، وفريمون جاها في الاخير داكشي اللي بغات. وفريمون شفت الميساج اليوم فرحت بزاف، فرانشمون فرحت بزاف، حيتاش شفت الحمد لله لي فيديو ديالي كينفعوا واخا مينيموم ديال الناس. هذا هو اللي انا باغا من هاد لي فيديو. فبيان سور ما كنقول لكم الا كنتو باغيين زعما نبقى في هذا الشيء تعليمي، حيتاش انا كما قلت لكم قبل انا ما كنديرش غير هادشي تعليمي، كندير بزاف ديال الحوايج، لي فلوغ لي سميتو. دونك بيان سور ملي غتكمل هادشي ديال توجيهي، ف ان شاء الله غادي نحاول نشوف لو كونتوني اللي غادي نخدم عليه ان شاء الله باذن الله. ولا كان عندكم شي اقتراحات قولوهم لي في لي كومونتير، الا بغيتو هكا اعطوني افكار باش نحاول نطبقهم ان شاء الله الا كان بالامكان. المهم قلت لكم هاد لوكا فريمون فرحت لي بزاف، حيتاش فريمون كان جاتها اون ايكول ما كانتش باغاها وتسنات ورجعت لتوجيهي، كانت خرجت من توجيهي ورجعت وجاتها ايكول ما باغاهاش، وعاود دخلت في ليطاب 6 ودارت جاميليور لو شوا وجاتها لينسا اللي كانت باغا وديال مدينتها. فريمون فرحت بزاف. ويعني حتىش كانت فقدات الامل، فريمون ما كانش امل. كانوا كيقولوا الناس انهم اللي خرج صافي راه ما عندكش حل، بالعكس لقات الحل ودخلت لي، لانها كانت فريمون جايبه اون موين اللي ما خصهاش تضيع. حيتاش هاد العام وقع بزاف ديال الناس جايبين دي موين طالعين وخرجوا من توجيهي ما عرفوش ما جاوبوش، حيتاش لي فيديو ديالي ما كيوصلوش للناس كاملين. هادشي علاش كنقول لكم لي فيديو ما يوقفوش عندكم، بارطاجيو لو ماكسيموم باش يوصل للناس وديروا فيهم خير. فبالنسبه لهاد البروبوزيسيون عندكم يا تاكسبتيو يا ترفيزيو، هادشي كنا عارفينه. يعني ما عندكمش جو ريست كونديدا ولا جاكسبت مي جو ريست كونديدا. كيقولوا لي الناس واش تقدر تكوني اون ايتاب 7، كنقول تقدر الا بقاو لهم لي بلاص بيان سور غادي يديروا لي تاب 7، الا ما كانش راه صافي هادي هي الاخرى، حنا نعتبروها ديال الاخرى. يعني ما يبقاش بنادم فاتح امل ديالو على ديما راه كاينه اون ايتاب واحده اخرى. دونك الناس اللي ديجا قالوا لي راه جاني لو ميم شوا اللي كان عندي من الاول حتى الاخر وانا ما كنتش باغيه،
وعاود جاني هو، فراه ما عندك ما دير، هذا هو الحل. غادي دير جاكسبت، وانت ديجا كنتي حاط فيه الباك، يعني ما غيتبدل والو. انا درت هاد لا فيديو على سبب واحد، هو انني شفت هاد لافي اللي كتشوفوا نتوما قدامي، اللي داروا غير اليوم بالنسبه لتوجيهي. البارح كانوا كيتواصلوا معايا ناس كيقولوا لي كنا ديجا حاطين الباك ديالنا في شي مدرسه، وبغيت نحولوا لمدرسه اخرى، واش خاصني نمشي نسحبوا في هذيك المدينه ونرجعوا ندفعوا، يعني ما يقدنيش نهار. كنقول لكم مره توجيهي داير لكم الحل. هو قال بانه les candidats ayant reçu une nouvelle proposition dans la phase exceptionnelle et ayant déjà déposé leur baccalauréat lors des phases précédentes ne sont pas concernés par le dépôt de bac. Les échanges des baccalauréats se feront par les établissements. اش كيعني؟ بان الكانديدا اللي جاتهم نوفيل بروبوزيسيون، ماشي اللي جاتهم نفس بروبوزيسيون، فخاصهم ما غاديش يمشيو ويبدلوا الباك ويسحبوه ويدوه للمدرسه اللي تحط اللي جديده. قال لكم توجيهي غادي يتكلف، يعني لي زيتابليسمون غادي يتكلفوا بكل شيء بيناتهم، غيتم ليشونج ديال الباكالوريا، يعني هما غادي يصيفطوه ليكول اللي انت تقبلتي فيها جديده. يعني هذه حاجه مزيانه، حيت فريمون ما كانش قاد الوقت ما قادش باش يعني غدا ان شاء الله غادي كما كتشوفوا معايا لا دات ديال لو ديبو دو باك هو ماردي لو 20 اكتوبر، يعني نهار ما كافيش باش انت تسحبوا من واحد المدينه اخرى وتجي تحطوا في مدينه اخرى. فهما داروا لكم الحل، قال لكم لي زيشونج دي باكالوريا سو فيرون بار لي زيتابليسمون، يعني غادي يتم ما بين لي زيتابليسمون عفوا بيناتهم، يعني ما غادي تسحبوا لا باك، ما غادي ديروا حتى شي حاجه، وما غادي يتكلفوا ان شاء الله. بالنسبه للناس اللي جاتهم نفس بروبوزيسيون فغادي ديروا جاكسبت. وبالنسبه للناس اللي واخا حاطين الباك في هذيك ليكول وجاتهم نفس بروبوزيسيون وصافي انت ما بغيتيهاش، يعني ما غاديش تمشي لها غير حاط فيها الباك وما غاديش تمشي ليها، فراهما عطاوك هذه الفرصه باش تخلي البلاصه لواحد اخر، ماشي باش دير عاوتاني جاكسبت وانت ما غاتمشيش ليها. دونك ما تكونوش انانيين، اللي حاط الباك وهكاك واخا هكاك ما باغيهاش يدير جو ريفوز. يعني هاد لو كا بوحدو اللي كنقدر نقول لكم ديروا جو ريفوز، يعني الا كنتي ما باغياش خلي الناس لي بلاص يدخلوا ليهم. هادشي علاش كنقول تقدر تكون مرحله السادسه، لان بزاف غيديروا جو ريفوز ولا بحال هكا، تقدر يزيدوا كانوا عندهم دي بلاص قلالين، قدروا غير لي زيكول نيت يديروا دي ليست داتونت، ولا تقدر تكون اون ايتاب ما عرفناش. المهم هادشي اللي كان غير تخمينات وصافي. واللي جاهم شي حاجه جديده فخصو يدير جاكسيب ديفينيتيفمون ويمشي يحط الباك ديالو في هذيك ليكول، ومبروك عليه والحمد لله. يعني بعد عناء طويل في هذا الشيء كنكونوا ختمنا لي زيتاب كاملين بهاد ليتاب 6 اللي فريمون حنا عينا بزاف اكثر منكم نتوما اللي فريمون كتعيشوا واحد لو ستريس اللي كبير بزاف. فرانشمون تبارك الله عليكم، هاد العام كان فريمون سبيسيال، ما يعني كان صعيب شويه هاد ليتاب هي الاخرى، ولا كانوا شي بلاص راه يقدروا يديروا كما قلت وصافي. يعني هادشي اللي بغيت نقول لكم في هاد لا فيديو. الباك راه ما غاديش تمشيو تسحبوه ولا شي حاجه، كنت ديجا قلت بانكم غتسحبوه، ولكن خرج غير اليوم قالوا بلي راه ما غادي تسحبوه ما حتى شي حاجه، لان نهار ما كافيش، وعاد الدخول المدرسي مازال ما بدا، يعني لا بقاو غاديين بهادشي ويزيدوا نهار ويأجلوا، راه فريمون غادي نوصلوا لنوفمبر ومازال ما بدات القرايه، وباقي حتى شي واحد ما عارف امتى غتبدا القرايه. كانوا لاحوا بلاغ انه لو 19 مدارس مازال ما بداو لو 19. لو اس تي ديال مثلا ديال اسفي جاوني ناس قالوا لي انا مشينا اليوم وما لقينا حتى شي حاجه، قالوا لهم حتى لو 26، ويقدر حتى لو 26 غيبداو الدوزيام اني، ويقدروا حتى من ورا لو 26 تقدر حتى لنوفمبر، حتى شي واحد باقي ما عارف. المهم اللي كنقول لكم اللي عنده شي ايكول تقبل فيها بقى يدخل ديما لو سيت، وتوجيه حتى هو ديما دخلوا ليه باش تشوفوا اخر الاخبار، وتما غادي في لو سيت ديال المدرسه غادي يقولوا لكم امتى الدخول المدرسي. ما تسناو حتى شي واحد يجي يقول لكم راه هاد ليكول نهار فلان فلاني ولا هاد ليكول فلان فلاني، ما ديوش على الاشاعات، دخلوا لو سيت اوفيسيال وغادي تشوفوا واش الا كان شي بلاغ راه هو هذاك، الا ما كانش فراه غادي يكتبوه في لو سيت نيت، غايقولوا لكم الدخول راه امتى وامتى وامتى. فان شاء الله ما تنساوش غدا ان شاء الله وتحطوا الباك. نسيت واحد لو بوين هو ديال الناس اللي كانوا فريمون ما حطوش الباك، وكثرت عليكم فريمون ما يسمحوا لي، كانوا ما حطوش الباك ديالهم، يعني نساو سهاو بعيد عليهم المدينه. فهاد المره عافاكم، راه الا جاكم لو ميم شوا لا ميم بروبوزيسيون، فغير ديروا جاكسبت وعاودوا، فعطاوكم فرصه انكم تمشوا الا كنتو باغيين تحطوا الباك ديالكم، يعني كانكم عاودتوا من جديد وغتمشيو تحطوا الباك ديالكم. يعني هذه حاجه مزيانه بالنسبه للناس اللي خرجوا من توجيه شحال هذه ولا ما كانوش ما حطوش الباك ديالهم مشى عليهم الوقت، فدابا بامكانكم تحطوا الباك ديالكم مع هاد ليطاب 6، ديروا جاكسبت ديفينيتيفمون وتمشيو تحطوا الباك ديالكم.
اما بالنسبه لواحد لا كيسيون اللي كتجيني بزاف هي الا درت جو ريفوز واش يمكن نرجع لا بروبوزيسيون اللي كانت. كنقول لك تو سامبلومون ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. لي ميساج بزاف كيجوني في هذا لو سونس ديال غندير جو ريفوز باش نرجع ليكول اللي فاتت، لان انا هادشي اللي جاني دابا ما بغيتوش. كان واضحين معكم توجيهي كما كنت كندير في لي ستوري اللي غنخلي لكم الانستغرام في لا باغ دافو كيف ديما. قلت فيهم باللي راه كوم كوا اللي باغي اميليوري لي شوا. يعني شنو كتعني اميليوري؟ يعني كتشوف ما احسن، باغي ما احسن. يعني انت الا كانت عندك واحد ليكول مقتنع بها، علاش انا غادي ندخل ندير اميليوري لو شوا؟ يعني كان عليك ما ديرش اميليوري لو شوا باش ما تجيكش ايكول كفس من هذيك اللي انت باغي. مثلا كاين اللي كانت عنده في ليكول في المدينه ديالو، ناض دار اميليوري لو شوا، جاتو في مدينه اخرى، ودابا الي اوبليجي بانه يمشي لهذيك المدينه ويقرا فيها. علاش؟ لانه ما يمكنش يدير جو ريفوز ويرجع ليكول الاخرى. الا درتي لو جو ريفوز ما غتصدق لا انت بديك ليكول اللي انت دابا فيها، لا انت باللي قبل منها. دونك الحل اللي كاين هو ملي كتجيك اون بروبوزيسيون خاصك تقبل بها. يعني الا جاتك اون بروبوزيسيون، كانت عندك اون بروبوزيسيون اللي كنتي انت باغيها وجاتك اون بروبوزيسيون اخرى اللي ما باغياش، خاصك دير جاكسبت او لا غيضيع عليك العام خاوي. يعني ما غادي دير فيه والو. اما لا درتي جو ريفوز راه ما غاديش ترجع ليكول السابقه، راه امبوسيبل ترجع ليكول السابقه، حيت هكا لو سيستيم ديال التوجيهي من نهار عرفناه داير هكا. كتجيك ايكول كتمشي لك ايكول اللي كانت قبل. ما يمكنش دير جو ريفوز وما كان عليهم نورمالمون يديروا بحال هكا شي زعما شي جواب انك ترجع. لا نفضل انني نبقى في ليكول الاخرى ولا مثلا. ولكن الناس من الاول ما كانوا واضحين معكم انكم خصكم تدخلوا فقط الناس اللي باغيين اميليوري لو شوا، حيت بزاف ديال الناس انا متفاهمه هذه القضيه انه كيقولوا واقع يقدر يجيني محسن. الا ما دفعتش نقدر يتنادم معايا الحال وتجيني محسن وانا نصدق نضيع الوقت ولا نضيع الفرصه. فالناس تيدوا في هذه القضيه بزاف، داروا جاميليور لو شوا ولا ما عرفت شنو هذاك لا ريبونس اللي كيديروا داك لو بوطون روج وركوا عليه وتسناو ما احسن وجاتو من ليكول اخرى بعيده على مدينتهم وصدقوا ضروري خصهم يديروا جاكسبت ويمشيو يحطوا فيها الباك. ما غاديش يحطوا فيها الباك بلوطو حيتاش توجيهي غادي يتكلف. يعني مالوغوزمون هادشي اللي كاين، دوماج هادشي اللي كاين، ما عندكم ما ديروا. يعني ما ديروا جو ريفوز لانكم الا درتو جو ريفوز غيمشي لكم العام خاوي. المهم هادي كانت واحد الكيستيون جو نسيت ما جاوبتش عليها في الاول. حتى ساليت لا فيديو دابا وزدتها. فهادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا كيسيون. هادشي اللي كان بالنسبه لا فيديو ديال اليوم. نتمنى تكون فادتكم ولو بالقليل القليل. ما تنسوش تدعمونا بلي لايك ولي كومونتير، وبيان سور ما تنسوش تابوني وتضغطوا على زر الجرس باش توصلوا باي جديد في اي لحظه وفي اي وقت. حيتاش الناس ما كيعرفوش بلي درت اون فيديو. الا كان ما كيوصلكمش نوتيفيكاسيون عاودوا ضغطوا على زر الجرس، حيدوه عاودوا ضغطوا عليه باش كومسا توصلوا باي جديد في اي وقت. بون هادشي اللي كان بالنسبه لا فيديو ديال اليوم، نتمنى تكون عجبتكم واستفدتوا منها، ونتلاقاو في فيديو جايه ان شاء الله باذن الله.